الا وقعتي فشي شده ولا بلاء ولا فشي مشكله، شنو خاصك ديري باش الله سبحانه وتعالى يفرجها عليك؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم أخواتي؟ لاباس عليكم؟ كنطلب الله باش تكونوا بخير وعلى خير وأموركم كلها مزيانة. ومرحبا بكم معايا في الحصة ديال اليوم اللي غادي نتعرفوا على أدعية وأذكار إلا داومتي عليهم وحافظتي عليهم يوميا، وإلا الله يحفظ وقعتي في شي مشكلة ولا في شي شدة ولا في شي كرب، راه بإذن الله الإجابة كتكون قوية، الدعاء كيكون مستجاب. واللي كيبين لنا هذا هو حديث النبي صلى الله عليه وسلم اللي كيقول لنا فيه: من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء. والمقصود بالرخاء هو في حالة الصحة والعافية والفراغ. راه كيف ما كنعرفوا جميع، الإنسان اللي كتكون عنده شي مشكلة، عنده شي بلاء، عنده شي شدة، راه كيطلب الله سبحانه وتعالى باش يفرجها عليه. ولكن خاص قبل ما تكون هاد المشكله ولا هاد البلاء اللي وقعتي فيه، قبل خاص تكوني كداومي على هاد الادعيه. راه الا كنتي كتقولي هاد الاذكار وهاد الادعيه بخشوع وتدبر وكثرتي منها، راه هي بعدا اللي كتحميك وكتنجيك من اي بلاء، من اي مصيبه، من اي مشكله. وكاع الا وقعتي في شي ابتلاء، راه الله سبحانه وتعالى كيخفف عليك، كينجيك من التبعات ديالو. راه كلنا كنعرفوا قصة يونس عليه السلام اللي ابتلعوا الحوت، ومنين دعا الله عز وجل، الله سبحانه وتعالى قال: فلولا أنه كان من المسبحين. يعني هو راه قبل كان من الناس اللي كيسبحوا الله سبحانه وتعالى، كيدعيوه عز وجل. ومنين بقى في بطن الحوت كيقول: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، راه جاتو استجابة فورية، لأن الصوت ديالو كان معروف في الملأ الأعلى بكثرة التسبيح. وقال الله عز وجل بعد ذلك: للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. يعني راه غيبقى في البطن ديال الحوت إلى يوم القيامة. نعم، كيف ما شفنا، راه بكثرة التسبيح ديالو والدعاء لله عز وجل نجاه الله سبحانه وتعالى، وكان في ظلمة الليل، ظلمة البحر وظلمة الحوت. نعم أخواتي، راه خاصنا نواظبوا على هاد الأدعية اللي كتعمر لينا الرصيد ديالنا، اللي غادي يحمينا وقت الأزمات. إذا سجلي عندك هاد الدعاء الأول اللي كان النبي صلى الله عليه وسلم كيحافظ عليه كل يوم. راه كل نهار كيقولوا 2 المرات في أذكار الصباح وأذكار المساء. وهذا الدعاء غادي يحميك ويسجل عندك واحد الرصيد كبير من الحسنات. الدعاء هو: اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. راه سبحان الله العظيم، هاد الدعاء فيه واحد الحاجة عجيبة، فيه طلب العافية اللي قال عليها النبي صلى الله عليه وسلم: سلوا الله العفو والعافية فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية. راه انت ملي كطلبي العافية وكيستجب لك الله سبحانه وتعالى، غادي يعافيك من كل شر، من كل شيء، حوادث، امراض، يعني من كل حاجه. داكشي علاش كان النبي صلى الله عليه وسلم كينصح بزاف بهذا الدعاء ديال العفو والعافيه. كان جا العباس بن عبد المطلب عند النبي صلى الله عليه وسلم وقال ليه: يا رسول الله، علمني شيئا أسأله الله تعالى. قال: سل الله العافية. كيقول العباس رضي الله عنه: فمكثت أياما ثم جئت فقلت: يا رسول الله، علمني شيئا أسأله الله تعالى. قال لي: يا عباس يا عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، سل الله العافية في الدنيا والآخرة. راه سبحان الله العظيم، النبي صلى الله عليه وسلم كرر ليه العافية واقتصر عليها فقط، لأن الدعاء بالعافية كيجمع لك الخير كله. لأننا ملي كنطلبوا الله العفو والعافية في الدعاء ديالنا، كنطلبوا الله العفو اللي هو محو الذنوب، محو الذنوب وستر العيوب، والعافية هي
السلامة في الدين من الفتنة وفي البدن من الأمراض، والسلامة في الدنيا من الناس والشرور ديالهم، ويعافيك الله سبحانه وتعالى منهم. يعني هذا هو الدعاء الأول اللي غادي نحافظوا عليه يوميا كيف ما شفنا، مرة في الصباح ومرة في المساء. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. يعني اللي جاها هكا طويل تحاول تكتبو عندها هكا، وكتبقى تردديه اليوم غدا اليوم غدا هكا حتى كتحفظيه وكيولي يجيك ساهل. عندنا الدعاء الثاني اللي حتى هو مهم بزاف، اللي كيحفظك وكيعمر لك رصيد الحسنات، هو اللهم احفظني بالإسلام قاعدة، واحفظني بالإسلام قائمة، واحفظني بالإسلام راقدة، ولا تشمت بي عدوا ولا حاسدا. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. نعم أخواتي، هذا الدعاء كذلك هو دعاء اللي هو جامع وشامل، يعني فيه خيري الدنيا والآخرة. نعم، وعاد كاينين أدعية اللي كتحفظك من الصباح حتى المساء. عندنا الرجل اللي جاء عند النبي صلى الله عليه وسلم وقال ليه: يا رسول الله، ما لقيت من عقرب لدغتني البارحة. قال: أما لو قلت حين أمسيت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم تضرك. نعم، كيف ما شفنا هذا الرجل راه بسبب اللدغ ديال العقرب بقى كيشكي من الألم والوجع، يعني كان وجع اللي هو شديد. وقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يعني يكون كان من العادة ديالك كتقول هذا الذكر وهذا الدعاء في كل ليلة، ما غاديش تتآذى من هذا العقرب، لأنك ملي كتقول هذا الدعاء المعنى ديالو أعتصم وأحتمي بكلمات الله الكاملة التامة اللي ما كيدخل فيها لا نقص لا عيب، وهذه الكلمات هي النافعات الشافيات بالإذن ديال الله سبحانه وتعالى. وعاد عندنا هذا الذكر اللي مهم بزاف، لازم ما خصك تقوليه يوميا مع أذكار الصباح وأذكار المساء. يعني انت لا عكستي على هاد أذكار الصباح ولا المساء، بعض المرات الإنسان كيعجز ولا ما كيكونش عنده الوقت ولا كيتلاها، يعني هذا الذكر بالضبط حاولي ما تنسايهش وما تفرطيش فيه. قوليه 3 ديال المرات: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لأن هذا الدعاء راه كيحميك من المكروهات المؤذيات، واللي كيقولوا لم تصبه فجأة بلاء، يعني عمره ما يجيه البلاء هكا فجأة بغتة بدون سبب. إذا هذا الذكر العظيم كيف ما شفنا راه كيقربنا من الله سبحانه وتعالى، كيولي عندنا اليقين كبير في الله سبحانه وتعالى، وكيبعد علينا الشرور ديال الشياطين، وكيبعد علينا الشر الشيطان والفتن ديالو والبلاء. إذا هو راه دعاء مهم بزاف، ما خاصناش نضيعوا الفضل ديالو، ويكون عندنا اليقين التام بأن هذه الأدعية راه غتحفظنا من الشرور والفتن والبلايا بالإذن ديال الله سبحانه وتعالى. وفي الختام أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يحفظنا بما حفظ به الذكر الحكيم يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولموتانا ولمن علمنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولموتانا ولمن علمنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات،
المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. عملنا سوءا وظلمنا أنفسنا فاغفر لنا، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم احفظني بالإسلام قاعدا، واحفظني بالإسلام قائما، واحفظني بالإسلام راقدا، ولا تشمت بي عدوا حاسدا. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.